بسم الله الرحمن الرحيم. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها إن ربي لغفور رحيم. ما شاء الله. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. سبحان الله. ما شاء الله. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال قال سامي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما
وقيل واستوت على الجود وقيل بعدا للقوم الظالمين.